يا ابوي كتلني الحار وانا صار لي ساعة بالغرفة بوحدي بس حتى اصور المقطع هذا. اسمع لك، اتراهن عليك اذا كنت سامع وحدة من هذن المعلومات. وبشرط الا اتراهن واعتزل من التيك توك خلاص. اذا النملة انحبست بمكان تقدر تبقى ايام بدون اكل اكثر من الانسان. تخيلوا، سبحان الله، شلون هاي؟ احنا البشر اذا نبقى نص دقيقة ما نتحمل نجوع، احنا نقلب الدنيا لين جعنا. زين النملة شلون؟ والله قوية هاي، يمكن اول مرة تسمعها. الاخطبوط عنده ثلاث قلوب، okay، واثنين منهن يوقفن من يسبح، يعني يتوقفن من يبدي يسبح. تخيلوا، تخيلتوا لو لا؟ الله، تدري ليش ريحة المطر تعجب اغلب الناس؟ لان التربة تطلع مادة مخصوصة من اول ما ينزل المطر. تخيلوا، هاي صدق مو شقة. يقول لك العسل الطبيعي اذا انخزن زين ممكن يبقى صالح للاكل سنين طويلة جدا. تخيلوا، بس تخيلوا. تدري انه اسماك القرش كانت موجودة قبل الاشجار بملايين السنين؟ لو ما تدري؟ انت يمكن توك عرفت هاي المعلومة مني. اذا قعدت بظلام تام، بعد فترة عيونك تبدي تشوف تفاصيل اكثر لان بؤبؤ العين يتوسع. بس تخيل. اكتب لي بالتعليقات اذا كنت تعرفهن هذن المعلومات، بس مو تبحث عليهن، اكتب لي اذا كنت تعرفهن. يلا في امان الله.